قراري ماكو شيء عليه. حبي لأولادي مو معناها أسامح، ولازم الكل يفهم هذا الشيء. بنتي أشوفك بقلبي وتحرسك عيوني. الغنم يعطينا السعادة. والفقر ما يلغي الحب. بنيتي أتمنى تحققين كل اللي تردين وتعيشين السعادة اللي تحلمين بيها. داخلي حب ما تشوفه بس عيوني. بس للأسف مو كل اللي تشوفه العيون حقيقي. لازم نوصل للي أريده وأحرقهم كلهم بالنار اللي قلبي. طفولتي ضاعت بين حيطان هذا القصر، حتى الحب اللي أعيشه محبوس بين الظلم والمكر. ولازم ألقى طريقة يخلصنا من كل القيود. اللي ظلم راح يشرب من نفس الكاس اللي سقى به غيره. وعدنان وعائلته لازم يدفعون الثمن. حيرة الليلة 7 بتوقيت بغداد على NBC العراق.